السلام عليكم ورحمة الله. غنشوفو في حصة اليوم واحد الدرس اللي هو بطبيعة الحال مبروغرامي بالنسبة لأولى باك، مادة الفرنسية طبعا، اللي هو لو ديسكور رابورتي، يعني ترانسفورماسيون من ديسكور ديراكت من ديسكور رابورتي ولا ديسكور انديراكت. Le passage au discours indirect entraîne plusieurs transformations. ملي كندوزو من الديسكور ديراكت من الديسكور انديراكت كخصنا ضروري نعملو بعض التغييرات. هذه قواعد بطبيعة الحال اللي مهمة كخصنا نحفظوها، ومع الملتيبليكاسيون دي زيكزومبل ونخدمو بطبيعة الحال دي زيكزومبل اللي غادي يكون فيديو آخر فيه تمارين. بطبيعة الحال كنوليو يعني كنضبطو هاد الدرس أكثر. Les deux points et les guillemets sont remplacés par que s'il s'agit d'une phrase déclarative. يعني إذا كانت عندنا واحد الجملة اللي كتنتهي بنقطة كتسالي بان بوان، بطبيعة الحال كنتكلمو على الديسكور ديراكت. نورمالمون راه هادوك لي دو بوان وهادوك لي غيومي ملي كندوزو الديسكور انديراكت ما كنكتبوهمش، كنحيدوهم وكنعوضوهم بكو. Changement des pronoms personnels des adjectifs possessifs selon la situation d'énonciation. بطبيعة الحال إذا كان عندنا دي برونون بيرسونيل مثلا ديال بروميير بيرسون في الديسكور ديراكت، في الديسكور انديراكت كنرجعوهم في تروازيام بيرسون وهكذا. المهم دو توت فاسون هذه قواعد كنشرحوها، ومن بعد غنشوفوا واحد التمرين اللي فيه دي زيكزامبل بطبيعة الحال اللي غادي نحاولوا ما أمكن نخدموه غير بالتي باش تكون الاستفادة. Si la question est posée avec est-ce que ou l'inversion du sujet, ils sont remplacés par si. يعني إذا كان عندنا واحد السؤال فيه est-ce que أو فيه l'inversion du sujet، يعني إذا بغينا نقولوا ديك السؤال كيبدا بالفيرب عاد السوجي، تما بطبيعة الحال كنحيدو est-ce que وكنديرو si. كنكتبو في الديسكور indirect كنكتبو si. Si la question est posée avec qu'est-ce que, elle est remplacée par ce que. يعني إذا كان السؤال فيه qu'est-ce que ماشي est-ce que، qu'est-ce que كنعوضو هاد qu'est-ce que بce que. S'il s'agit d'une phrase impérative, ils sont remplacés par de plus l'infinitif. إذا كانت واحد الجملة اللي فيها إذا بغينا نقولو جملة أمرية فيها الأمر أو النصيحة إلى آخره، تما كنعوضو بطبيعة الحال ديك الفيرب اللي كيكون في لامبيراتيف كنعوضوه وكنديرو في بلاصتو دو بلس لانفينيتيف ديالو. Si le verbe introducteur est au passé، وهذه بطبيعة الحال هي الحالة اللي كتجي في الامتحانات بالنسبة لهذا المستوى. كيكون عندنا واحد لو ديسكور في البداية، كيكون واحد الفيرب اللي كيتسمى الفيرب انتروديكتور، يعني خارج المزدوجتين. داكوغ، كيكون واحد الفيرب انتروديكتور اللي هو في الباسي. ملي كنقولوا الباسي يعني باسي كومبوزي، باسي سامبل، ان بارفي، بليس كو بارفي، يعني اي طون دو كونجوغيزون اللي كينتمي لي باسي لو باسي بحال اللي قلت دابا عاد باسي كومبوزي، باسي سامبل، ان بارفي الى اخره. كنحطوا هاد التغييرات هادي ضروري ما نديرو هاد التغييرات اللي هي بطبيعة الحال عندها علاقة بالكونجوغيزون. عليها كتبقى دائما الانسان في المستوى ديال الاولى باق خصو يكون ضابط الكونجوغيزون، واذا كان نسى بطبيعة الحال هادشي عادي، اذا كان نسى شي حويجات خصو يراجعو. اذا كان عندنا الفيرب في الديسكور ديراكت مصرف في البريزون د لانديكاتيف، في الديسكور انديراكت كنحولوه لامبارفي. إذا كان ديجا مصرف في لامبارفي ما كنبدلوش، كيبقى لامبارفي، كنبدلو مثلا غير لي برونون بيرسونيل أو لي زادجيكتيف بوسيسيف إلى آخره. إذا كان الفيرب مصرف في الباسي كومبوزي في الديسكور انديراكت كنعملو البليس كو بارفي. إذا كان عندنا ديجا الفيرب في البليس كو بارفي نفس الشيء بحال لامبارفي، ما كنغيروش البليس كو بارفي، كيبقى بليس كو بارفي. إذا كان عندنا الفيرب مصرف في الفيتور سامبل، هنا الفيتور سامبل كنرجعوه كونديسيونيل بريزون، والكونديسيونيل بريزون كنظن بطبيعة الحال بالنسبة اللي مراجع راه كيعرف هو الغاديكال ديال الفيتور سامبل، ولكن كيعمل التيرمينيزون د لامبارفي.
الغاديكال ديال الفيتور سامبل، ولكن متبوع بالتيرمينيزون د لامبارفي. إذا كان الفيرب مصرف في الفيتور اونتيريور اللي كنحولو الديسكور انديريكت كنعملو الكونديسيونيل باسي. كاينه امور اخرى اللي كتسمى لي زانديكاسيون دو طون، داكوغ، لي زانديكاسيون طومبوريل. هاد لي زانديكاسيون طومبوريل ملي كندوزو من الديسكور ديريكت للديسكور انديريكت، هنا بطبيعه الحال كخصنا ضروري نقومو بهاد التغييرات. شنا هي؟ بحال مثلا اذا كان عندي اوجوردي، هاديك اوجوردي في الديسكور ديريكت ملي كنحولوها للديسكور انديريكت كنعملو سو جور لا ديك اليوم، سو جور لا. إذا كان عندنا مانتونون أو لا أون سو مومون كنديرو في الديسكور انديريكت كنعوضوها بأ سو مومون لا. إذا كانت عندنا في الديسكور ديريكت إيير أو لا أفونتيير، في الديسكور انديريكت كنعوضوهم بلا فاي، يعني إيير كتولي لا فاي و أفونتيير كتولي لافون فاي. بالنسبة لدوما كتولي لو لوندومان، ابخي دوما كتولي لو سور لوندومان. بطبيعة الحال دوما إذا كان اليوم الاثنين دوما هي الثلاثاء، ابخي دوما هي الأربعاء، لو لوندومان هي الخميس، سور لوندومان هي الجمعة. لا سومين ديرنيير كنعوضوها بلا سومين بريسيدونت. لا سومين بروشين كنعوضوها بلا سومين سويفونت. سو ماتان كتولي سو ماتان لا. il y a un an كتولي un an auparavant. بطبيعة الحال هادي أهم لي زانديكاسيون دو طون اللي كخص بطبيعة الحال تضبط وتحفظ. باش نكونوا واضحين خصها تحفظ عاد باش كنقدروا ندوزو للمرحلة ديال التمارين. ما يمكنش باش تخرج نتينا واحد التمرين وما ضابطش هاد القواعد اللي تكلمنا عليها، خصوصا بالنسبة للتغيير ديال لو طون دو كونجوغيزون، البريزون كيولي امبارفي، الباسي كومبوزي بلوس كو بارفي الى اخره، وكذلك لو شونجمون ديال لي زانديكاتور دو طون اللي هي بطبيعة الحال اوجوردي كتولي سو جور لا اكسيتيرا. في بطبيعة الحال الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نديرو واحد التمرين اللي غنطبقوا فيه هاد القواعد هادي. اذا عجبك الفيديو اضغط على الزر اعجاب، مازال ما اشتركتيش في القناة حاول تشترك باش بطبيعة الحال يوصلك ديما الجديد ديالنا، واذا كان شي سؤال ولا شي استفسار حنا موجودين بطبيعة الحال غادي نجاوب في اقرب